هذاك مسكين البارح سمعت واحد الفيديو ديال المهداوي. مسكين المهداوي غادي يتسطى، وداك الشيء اللي كيقول المهداوي راه قلنا شحال هادي. ولا كيف بلادنا شاده عصابه. هاد العصابة هي الجدرميه والبوليس والمخازنيه وخدام الدوله، هادو هما العصابه، يعني وزارة الداخلية مع المخازنيه مع الجدرميه مع البوليس، هادو تغولوا وكيخربوا البلاد. وسيدنا راه خرج هضر، والله لا قدر عليهم، ما كاينش. شوف نقول لكم واحد الحاجة غتجيكم غريبه، انا كنظن كاينه جمهورية في المغرب شحال هادي ولكن غير معلنة. اخويا شكون انت؟ ها مراد، سميتي مراد حراق. ها انا حراق اخويا، انا طبيب عسكري مغربي حراق في الخارج، ما كاينش في المغرب. جبت ال tenue ديالي وغندور بها العالم كله، غنحرك العالم كله. donc هذه درتها تضامنا مع الحراقه مساكن، داك 10,000 مغربي ولا اكثر اللي كاينين دابا في الخارج وباغيين يردوهم. donc على داكشي درت هاد la marche بال tenue ديالي باش العالم يعرف اش وقع في المغرب. قلت لكم الملك ديالنا il est dépassé. هذاك الخطوه، يعني اخر discours ديالو كيبين شنو كاين، لان ما يمكنش كاين في البلاد الناس اللي كيمشيو ضد الاوامر ديال الملك ديالنا. اولا باش تعرفوا كلشي داكشي اللي كيوقع في المغرب ديال حفل الولاء وداكشي هذاك كله غير تناوي، هذاك غير فيلم لينا حنا المغاربه. اما راه كاين جمهورية شحال هادي non déclarée، دايرينها وحدين تما معروفين، هضرنا عليهم ومجموعين بيناتهم و ils gagnent du temps. يعني هاد الانتخابات وهذا غير باش يبقى يصفر، اما هي راه ما كاين والو، هما اللي كيحكموا. donc الله يكون في عونكم. وانا كنزيد نقول لكم باش ما نضيعش الوقت، هذه هضر على السي المهداوي، داكشي اللي قال كله صحيح، والسي المهداوي كيقلب على الحقيقه، والسي المهداوي الا قستوه راه غتجبدوا عليكم النحل، لا هو ولا اي واحد ولا مول الكاسكيطه ولا schizophrène ولا داك سباعي مسكين ديال حقوق الانسان، حماية المال العام، كاملين هادوك هما اللي كاين. شي المغرب كله 40 مليون في واحد 10 اخوتي المغاربة اللي كيدافعوا عليكم، من غير هادوك الناس ديال اللي كاينين مور leur clavier، وطنيين حتى هما كيديروا اللي يقدروا عليه في فيسبوك. وصلنا لواحد النقطة كلشي بدا كيتفضح. دابا انا ce que j'attends، شنو هي la réaction ديال les putschistes، هاد الربعه اللي هضرت لك عليهم، هاد الرؤساء الجدرميه والمخازنيه والبوليس وخدام الدوله، شنو غادي يديروا؟ بنادم شفار مجرم قتال باغي يعيش غير هو وولادو. راه هضر الحم سميتو المهداوي، قال لك الحموشي شاد deux postes، حصاد الشفار هذاك المخازني minable المعروف، المخازنيه كيتشكاو منه. يعني شكون حنا؟ البوليس راه الكلاب، راك عارفين الحمو ما شنو دايرين تما، راه كيشفروكم بالعلالي. اش باقي اخر؟ اش باقي اخر اخوتي المغاربه؟ والديكم كيموتوا في السبيطارات، التعليم قتلوه، اش باقي كتسناو؟ واش بغيتوا الملك ديالنا يخرج يقول لكم ديروا انقلاب ولا ديروا؟ اش من انقلاب؟ انقلاب راه كاين، ديروا révolution. الملك صافي راه قال لكم اللي عليه، صافي لكم دافعوا على راسكم، دافعوا على راسكم. هي اللي كنديروا دابا، ها هي اللي غنبدا ندير انا. شتي انا سمعت الخطاب ديال سيدنا شويه، شفت المهداوي اش كيقول، كاينين حسينا بان كاين شوية د الرجال في المغرب. احنا حتى حنا غادي نترجلوا معكم. المهداوي والمهداوي الله يعطيك الصحه، مهداوي الكاسك مول الكاسكيطه schizophrène، كلكم الله يعطيكم الصحه. حتى الا متنا هنا راه نموتوا بخير، ولكن حنا قلت لهم، انا قلت لهم واحد النهار الا مت تحرقوني وما نرجعش للمغرب. وتصوروا اللي في 10,000 واحد في المانيا، ردوا بالكم، ما كاينش رجوع، ما كاينش رجوع، ما كاين والو. ذاك النهار شفتكم كتقولوا خرجتوا على العيش الكريم باش تخدم على والديك، ما عندك فين ترجع صافي. والرسالة الاخيرة اللي غادي نقول لكم، ديروا جمعية بيناتكم، خصكم تفاهموا، خلينا من ذاك الحقد والحسد ذاك الافكار ديال المغرب. انا شفت لكم الاسارير ديالكم تبدلات، وليتوا ظريفين وكتهضروا مزيان ومرتاحين، ياك عندي الحق؟ واحد الطبيب داكشي باش ما صالحش المغرب. الاسارير ديالك والنفس ديالك مرتاحة وانت في المانيا وانت في السويد، واخا حراق واخا درت عليك هاد المشاكل وهاد البرد القارس، ولكن ديروا جمعية ونديروا الناطق بالاسم ديالها، وانا ديروني معكم، ونمشيو للامم المتحدة ونحطوا شي dossier ديالنا باش ما نرجعوش لذاك البلاد، نشرحوا لعباد الله اش كاين، فهمتوا؟ ونفهموهم كل شيء.